نقطة ان بتي ديتاي بركة حسب ما لي كونتينر اللي يهبطوا في فالنسيا ابتداء خاصة مع تكاثر الإرهاب سون سومي أو سكانير كامل دو ترانزيت ابري سي اون كيستيون سيكوريتير فقط. هي يعني البضائع التي آتية من أمريكا وتشق المحيط الهندي في المحيط الأطلسي وتجي إلى لو بور دو فالنسيا باش ديسباتشا لي بوتي بور دو تونيزي دالجيري دو ماروك والسنغال اي تو هذوك يسون كونترولي كثرة الكونترول ان بتي بو بار بريفونسيون سيكوريتير نوعا ما باسكو اذا كان السلطات الاسبانيه على لي كاباسيتي دو كونيتر واش كاين في لو كونتينر سيرتينمون عندها لي مويان تكنولوجيك سا نيتي با اوبليجي دو لوفرير وما تقدرش تفتحها غير دون لا سيتياسيون او كان ديز اكسبلوزيف ايميديا يعني كان ان دونجي اللي يقدر يشكل خطر لسلامه لو بور. هذه باش تفهمونا مي ايزون انفورمي. انا نقول لكم ما قال لهمش لي زيسبانيول تفوت هي تفوت لا دروغ تدخل الجزائر لانه لونجو تاع 160 مليار سنتيم او 180 مليار سنتيم يقدر يجيري بمليار بمليارين لي زيليمون يدخل واسمه. المشكل انه طاحت في واحد ولا في مجموعه نوعا ما اللي نوعا ما دير لا كوريبسيون بروبر ماشي ما ديرش لا كوريبسيون تاع الكوكايين. دونك باش تحكم لو سونس دورينتاسيون نوع من التوجه تاع لونكيت يبين لك نوعا ما لي زيليمون اللي قاعدين يتمدوا للصحافه اون في يا كيلكان سيرتينمون كي يحب جو بونس ما على باليش اونتر بين يد من لونكيت هذه لا جندرميري مي جو سي با اكزاكتومون لي زانترفيرونس مي كاينه تحت في يد ناس اللي حابين يديروها يلون بلوكي مي سينون كوم ما قالوش لي اسبانيول اي بان با سيرتينمون تفوت هالكوكايين. منتنو هل النظام فاسد؟ نعم افسد نظام عندنا احنا رانا احنا عندما نرى حكومه الجزائر يو هاف يعني كيما نقولوا يو هاف تو ديفايد سكرين لازم تقسم الشاشه باش تشوف سي دي فامبير دان كوتي سي الغوفرنمون تاع الجزائر. هل انت رايت انت واش يصرى بينا دركا؟ يعني مش عيب يعني مش عيب رايس ما كانش يعني رايس قاعد يبعث في البريات انفيزيبل. هل شفت يعني واش واقع في سوناطراك ورثوها ولد تاع فاميلك بوتفليقه؟ هل رايت واحد كيما ولد القدور هذايا جو فيان حويت نحوس عليه هذا وين في هارفارد اللي باتروفي اوكن ترافاي اوكن بيبليكاسيون اوكي واحد قال لك دكتوراه عنده بي اتش دي. هل انت رايت بلد كيما هذايا وين يعني لوطوروت يسلكوا عليها جوسكا 3 فوا؟ هل رايت انت كل يوم وحنا لانسوليت حنايا ولينا حنا الغرائب حنا ولينا الحوايج الغريبه في العالم والحوايج اللي ما تصراش في العالم؟ هل رايت انت واحد وزير الماليه يتمسخر بلا فامي هو يقول له يا ولدي يا لا فامي ما كاركش دير هذا الفينونسمون هذا التمويل غير تقليدي؟ لا قال له الجزائر سوفران. شوف الهضره. هل رايت انت وزير تاع العمل يقول لهم مغيرين منا احنا كيف فقنا التمويل التقليدي؟ هل رايت انت واحد خاصه غير الحشيش يجيبوه قدام التلفزيون بيقول لك المؤامره التي تحت صندوق النقد الدولي لان الجزائر خطط هو لازم له الحشيش. هو لي جون على بالهم بلي صندوق النقد الدولي ولا بنك مونديال تغيرت صافي لونطون لان كاين اون بريسيون سوسيال في العالم وامريكا تتغير. لو اف ام اي نتاع دركا مش لو اف ام اي تاع 45 كاين لو بوا دي لوبي اندستريال. لو اف ام الان سي دي تكنيسيين يقول لك يا اخي ها وين سورتو انت كمشك ما يسالوكش انت ما يسالوكش او كونتر لازم تهز النصائح هذه يعني تهزها النصائح هذه باسكو لو بيت نتاعو سي دوني اكزاكتومون لا فورميل. هاو يقول لك ميم حتى يقول لك لو اف ام اي لازم تقرض من الخارج باسكو على بالو بيك سراق باسكو كي يعطيك هو صورده ويعسك كيما عس رومانيا على لي بروجي دوتوروت وعلى لي بون اللي دارهم باسكو على بالو كي تعود الصور نتاعو هنا يعسك على كوريبسيون وعلى بالهم طونك تريزور بيبليك هذايا وطونك هذا التمويل النقدي هذا يزيد يوسع لا كوريبسيون ويزيد اثاره سوف تظهر. ولكنك تهضر مع بشر عندك شو اين المعلومه الخاطئه اين الرداءه اين الوصوليه اين التحريميت البنديه ما يحشموش والناس ساكته عليهم والاحزاب قاعده تمسخر وكلهم يتظاهرون بالكلمات. واحد ما حب يسكت واحد ما حب يقول لنا هذا في هاو اليوم هذا يعطونا اليوم اللي نوضوا فيه ضد هذا النظام بطريقه سلميه نقتلعه سلميا والسيدي ونوضعوا البلاد هذه في مسار صحيح. ما تقدرش سليم. لا ابتعدنا عن التحليل ما بقي من التحليل. 700 كيلو 700 كيلوغرام دو كوكايين بارابور الجزائر سي يعني سي انيماجينابل
7 قناطر كوكايين، او مش حشيش، كوكايين. لو ان جرام مليون و300 وصل. ها وين وصلنا؟ لو بور دورون ترافيك، لو بور دو سكيك دا ترافيك، لو سوناتراك ترافيك، في جو سي با لي مارشي ترافيك، الكناس ترافيك، لا بريزيدونس ترافيك، وزاره الخارجيه ترافيك، وزاره الداخليه الولات الملاح نحوهم اللي ما يقولوش فخامه رئيس الجمهوريه. جابوا تولي بوريكو، الشياطين، السراقين، الناس تاع البلد هذه اللي تعبت عليه الناس ومات عليه الناس اللي تغير. يعني بالفعل هذا التعليق يعني انا اسمح لي، l'Algérie ce n'est pas un billet, ce n'est pas un ticket de cinéma تاع روراوا. Ce n'est pas un ticket, c'est un grand pays. احنا ما نشوفوش باسكو احنا ضد بعضنا، احنا حقارين بعضنا، احنا نبيعوا قال كي شاف شعير ناس باع قمحو. سي سا سكو نو افون افيك ان بريزيدون فونتاج باراشوتي هو السبب تاع مشاكلنا، ووراءه جنرالات صبان الدالة، المجرمين سراقين السي بي ا بالبيستولي يهدوا مدير السي بي ا باش يعطوا له القرض. بلاد بتشين، بلاد خالد نزار، بلاد قنيزيه، بلاد تواتي، بلاد عم كيش ما لقيت فيهم واحد يليق. نعرف لي واحد يخاف ربي، نعرف لي واحد يخاف ربي فيهم. سي با اوني فاس ا دي بوندي كو بيرسونيلمون عليت نتصور ان البلد يصرا كيما هكا. الناس اللي كانت تمشي حفايه في الجزائر ويمد صباطو لصاحبه باسكو جرى الدم تاعو، ويروح للجبل ويقضي المجاهدين ويشري البغل ويشري يوصل ويدير بور افوار لونديبوندونس. نوتر انديبوندونس سو تروف تحت لو كادر تاع سي تروفي تحت لو كادر تاع هولندا افيك ان بريزيدون فونتاج.